سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على أسعار الأورو لنهار اليوم في السكوار أو السوق السوداء لبيع وشراء العملات الصعبة. نبداو بالدولار، عفوا بالأورو. 100 أورو اليوم يشروها عليكم 2,770,000 حتى 2,780,000. كي يبيعوها لكم 2,800,000 حتى 2,810,000. 100 دولار يشروها عليكم 2,380,000 حتى 2,390,000. كي يبيعوها لكم 2,420,000. 100 pound يشروها عليكم 3,100,000 حتى 3,110,000. كي يبيعوها لكم 3,150,000. هاد الأسعار تختلف من ولاية إلى أخرى ومن تاجر إلى تاجر ومن شخص إلى شخص. فقط قبل ما نختم الفيديو حبيت نقول للأخ اللي راه دائما يكتب لي في التعليقات يسأل على الريال البرازيلي، سامحني ولا غير حوست وسقسيت وما عرفتش مازال السعر شحال راه، يعني سعر الريال البرازيلي مقابل الدينار الجزائري صراحة ما عندي حتى فكرة عليه. وكذلك كاين اخ سقساني على الدولار الكندي، ان شاء الله نولي نزيد ندير لكم، نحط لكم على الدولار الكندي. الدولار الكندي على ما اعتقد راه entre 1,800,000 ولا 1,750,000 حتى 1,800,000 والله اعلم. يا هذه هي مقابل 100 دولار كندي. المهم ما تنساوش فقط انكم ديروا لنا les likes، les commentaires وال partage، وتابونيو في la chaîne الا ما كنتش مابونيو. واي اسئله ان شاء الله اللي نقدر نجاوبكم عليها نجاوبكم دون اي تردد. وبارك الله فيكم، في امان الله.